ممن كتب الله عز وجل على أيديهم عز الإسلام ورفعة المسلمين وعلو كلمة لا إله إلا الله وانتشار لهذا الدين. وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين كله لله. فحصل على أيديهم من النصرة والإعزاز لدين الله وإعلاء كلمة الله. ولهذا ينبغي مطالعة هذه الغزوات وفهمها، وأيضا فهم موضوع الجهاد فهما صحيحا، ونفهم شروط الجهاد، هذه العبادة العظيمة سلام الإسلام وعموده. نعرف ليش معنى الجهاد. هل كل من أخذ سيفه أو ذهب إلى مواطن قتال يعتبر مجاهدا؟ لا بد أولا أن يكون الجهاد لله خالصا لله تعالى لإعلاء كلمته، ليس لقبيلة ولا لبلد لحزب، لا، إنما يكون لله. ثانيا شروط الجهاد أن يكون تحت راية ولي الأمر أو يدعو إليه ولي الأمر، ولو لم يقاتل وبقي في بلده فله جاهد. ثالثا الرجوع إلى الأئمة الكبار والعلماء الراسخين، كما قال تعالى: وإذا جاء أمر من الخوف أو من الأمن أو الخوف أذاعوا به ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منه. رابعا النظر في أحوال المسلمين ومقدرتهم ومكنتهم في كل زمان، ينظر هل يستطيعون، هل نستطيع أن نقاتل أو لا نستطيع، وهذا الذي يقرره ولي الأمر. كل واحد يحمل السلاح يلا خرجنا طلعنا، ثم بعد ذلك يكون العكس. ما الذي فعل بسوريا؟ وين راح رئيس سوريا الآن؟ ماذا حصل لإخواننا؟ شرد وقتل وانتهكت العرب. ليش؟ لأن أساس الجهاد لم يقم على قوة الإيمان وقوة الدين والعقيدة والقوة المادية. وهكذا في بعض الدول بدأ النبي صلى الله عليه وسلم في الجهاد. أول غزوة الأبواء، ذكر المصنف رحمه الله أن هذه أول غزوة بعد مهاجره إلى المدينة واستقراره بها صلى الله عليه وسلم، وتسمى غزوة ودان. غزوة ودان واحد ما شاء الله تبارك الله من المصلين عنده موسوعة في التاريخ يعرف الأماكن هذه. غزوة ودان، والأبواء وودان مكانان متقاربان. أول غزوة في صفر سنة 2 من الهجرة، خرج النبي صلى الله عليه وسلم بنفسه، وذكر أهل العلم انتبهوا يا إخوان تقسيما لأنواع مغازيه صلى الله عليه وسلم في بعوث وفي مغازي. ايش الفرق بين الغزوة والبعوث؟ قال الغزوة هي من كان النبي صلى الله عليه وسلم فيها مشاركا، تسمى غزوة. والبعوث
ما يرسله النبي صلى الله عليه وسلم جماعة من الصحابة ويؤمر عليهم أميرا بدون مشاركته صلى الله عليه وسلم يسمى بعثا. طيب في القسم الثالث السرية. ما معنى السرية؟ قال العلماء أهل السير إذا كان البعث خرج ليلا خفيا يسمى سرية. إذا خرج ليلا خفيا يسمى سرية. فالنبي صلى الله عليه وسلم شارك في غزوات كثيرة، أولها غزوة الأبواء، وبعث بعوثا وأرسل رسلا وسرايا مثل بعثة حمزة، بعثة عبد الله بن الحارث، عبيدة بن الحارث. خرج بنفسه حتى بلغ صلى الله عليه وسلم ودان فوادع بني ضمرة. شلون وادع؟ عاهد مع سيدهم مجدي بن عمرو الضمري أو الضمري، يقال بالضم. أي هذا الرجل لم يحصل فيها قتال وإنما وادع صالح، يقال مجدي ويقال مخشي بن عمرو الضمري. ثم رجع لم يقع، ثم بعث حمزة. لكن خروجه إشارة أن هذه الدولة فيها قوة وإرعاب للمشركين. كونه يخرج بعدما استقر ووقت قصير سنتين من الهجرة، معناته قوم يخافون. دائما يا إخوان الذي فرغ قلبه من الإيمان دائما يخاف، ولذلك أخوف الناس اليهود والمنافقون والكفرة، يخافون على الدنيا أن تذهب عنه، ولذلك يعلمون الظاهر من الحياة وهم عن الآخرة معرضون، يخافون الموت. المسلم المؤمن الموحد له إن أصابته سراء شكر، وإن أصابته ضراء صبر، وليس ذلك إلا للمؤمن. بعث حمزة في 30 راكبا من المهاجرين إلى حافة البحر، أي بحر الأحمر، وهو الطريق الذي تمر به القوافل القادمة من الشام. قوافل من؟ كفار قريش. عير لأبي جهل يبي يمر مع 300 رجل قادمين من تجارة من الشام متجهين إلى مكة، فأرسل هذا البعث. لكن مجدي هذا اللي بودان اللي عاهد النبي صلى الله عليه وسلم مكان اسمه ثنية المرأة، ثنية المرأة، وقريبة إلى رابغ، ولكن أيضا لم يقع حربا وإنما إنذار لقريش. لكن حصل موقف بهذا البعث، وهو تقابل حصل رشق بالسهام، رشق بسيط، لكن فر رجلان من المشركين إلى جيش المسلمين يخفون إسلامهم، ووجدوها فرصة أن جيوش الإسلام قربت ففروا من الكفر. يقول المصنف: وفر يومئذ من الكفار إلى المسلمين المقداد بن عمرو الكندي وعتبة بن غزوان رضي الله عنه، رجال. نسأل الله عز وجل أن يجعلكم وإياه ووالديكم ممن يجالسونه في جنات عدن. نتذكر هذه المجالس وأننا ذكرناكم وأن ندرس سيركم حتى الحقنا بكم. فر إلى جهة المسلمين ونجوا بدينهما. بعدها قال المصنف: غزوة بواط. إذن غزوة معناها تشارك معهم
النبي صلى الله عليه وسلم. وبواط، ويقال بوى وبواط، وهو جبل ناحية رضوى، جبل رضوى قريبة من جهة يمبر. وأيضا هذه الغزوة لاعتراف عيد قادم من الشام، وفيهم أمية بن خلف أعدى وألد الأعداء الجمعة. ولذلك يا إخوان ورد ذكره بمن يتخلف عن الصلاة أو لم يحافظ على الصلاة. يقول شيخنا ابن باز رحمه الله، يقول أنه ذكر صلى الله عليه وسلم الصلاة يوما بين أصحابه فقال: من حافظ عليها، هذا إسناد جيد يقول الشيخ، كانت له نورا وبرهانا ونجاة يوم القيامة، ومن لم يحافظ عليها لم يكن له نور ولا برهان ولا نجاة، وحشر يوم القيامة عد 4، حشر يوم القيامة مع فرعون وهامان وقارون وأبي بن خليل. خرج بنفسه صلى الله عليه وسلم في ربيع الآخر من السنة الثانية للهجرة، كل هذه من الثانية للهجرة. وخرج عليه الصلاة والسلام معه 200 من أصحابه، واستعمل عن المدينة سائب من عثمان بن مظعون، بلغ حتى بواط ورجع ولم يلقى حربا، لكنها أيضا تبقى مؤشرات خطر وإنذار لكفار قريش. أخيرا غزوة العشيرة، ويقال غزوة العسيرة، ويقال العشيراء. هذه الغزوة خرج بنفسه صلى الله عليه وسلم في أثناء جمادى الأولى، وبلغها ووصلها وهي مكان ببطن ينبع، وقام بقية الشهر أي شهر جمادى الأولى وليالي من جمادى الآخرة هناك صالح بني مدرج، ثم رجع ولم يلقى كيدا. كل هذه الغزوات كانت مقدمة لغزوة كبيرة، وهي ايش؟ غزوة بدر الكبرى، والتي سوف نتكلم عنها إن شاء الله في درسنا الأسبوع القادم. أسأل الله عز وجل أن يوفق الجميع.